السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا فرحانين ناشطين، يا ربي تكونوا بصحة جيده. مرحبا بكم فيديو جديد اللي كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم ما تنساوش تهبطوا لتحت وديروا ليا واحد like واشتراك باش نزيد ندير معكم فيديوهات كيف العاده. كتشوفوا فيا فرحانه، يعني الطايره من الفرحه. اليوم ان شاء الله غتوصل شيرين من بعد السيمانه، كيف ما شفتوا معايا في الفيديوهات السابقين. انا شيرين سافرت السيمانة هذه، واليوم ان شاء الله راجعه، وكنت مع باباها، واليوم راجعه وانا فرحانة فرحانة بزاف. وهي غادي نمشي نجيبهم، غادي نمشي نتعرض لهم في المطار. هي ما عارفاش بلا غادي نتسناها، ما قال لها باباها، ما قال لهاش راه غادي نمشي انا نتسناهم وغادي نمشي نجيبهم. وما نكذبش عليكم فرحانه، وحق ليت فرحانه، يعني غادي نبكي كاع بالفرحه. بكيت هذيك النهار باسميتو بالحزن اني انا يعني غادي مسافره، واليوم فرحانة اكثر انها راجعه. المهم انا كنلبس هذاك الشيء حيت غادي يوصلوا مع، قال لي باها راه غادي توصل مع 11 الطياره، غادي يوصلوا مع 11، ولكن يمكن عقب قال لي غادي يوصلوا قبل 11، كان عندهم الطيارة قبل يعني والله ما عارفه تنهضر، تلفات لي الهضرة وحق الله مشات لي الهضره. عندهم الطيارة مع 11:15 في الاول، قال لي غادي يوصلوا مع 11:15، من بعد ملي طلعوا الطيارة عقب قال لهم ال pilote ديال الطيارة بان غادي يوصلوا قبل الوقت اللي كان عندهم محدد. هذاك الشيء علاش غادي نمشي قبل، صافي غادي نمشي لتما. المهم نوصل قبل الوقت ونتسناهم، نشد قهوة ولا شي حاجة ونتسناهم في القهوة حتى يوصلوا ان شاء الله بحول الله. صافي دابا لبست عليا وبقى ليا غير هذا سميتو اوف باش ندخل، ما عرفتش علاش. صافي البنات درت هاد الحلقات هادو هما اللي كنت شريت من فرنسا، زوينين. صافي وغادي نتلاقاو ان شاء الله، خليكم معايا نتلاقاو في المطار وتشوفوا شيرين، تشوفوا الفرحة ديال شيرين اللي غادي تشوفوني مسكينه ما معولاش بانني غادي نمشي انا نتسناها. صافي وغادي نصور معاكم كلشي، يعني والله الا غير سمحوا لي في هذا الفيديو، والله ما عارفه اش كنقول من الفرحة، ما عارفاش اش كنقول اش كنخرج. المهم سمحوا لي وكنعتذر بزاف، وراكم تفهموني، اللي ام راه غادي تفهمني، واللي ماشي ام الله يسهل ليها والله يجيب ليها. الام شي حاجة يعني عظيمة في الدنيا، دائما كنقولها شي حاجة عظيمة ومهمة يعني في الدنيا. الله يخلي لنا الامهات ديالنا، واللي ماتت ليه الام ديالو الله يرحمها. وصافي خليوكم، ولا عجبكم الفيديو كنقول لكم مرة ثانية ديروا لي like وهبطوا لتحت، ما تنساوش شاركوا القناة، وخليكم معايا نتلاقاو في المطار ان شاء الله. Subiendo, subiendo, Lisboa. صافي البنات كما تشوفوا جيت لهنايا القهوة، كنتسنى غادي نشرب شي حاجة بين ما توصل، بقى ساعة عاد توصل الطيارة ديالو. صافي وانتم كتشوفوا ورايا المطار. صافي والله الا البنات فرحانة فرحانة وحق الله. وصلت دابا واحد الطيارة ديال كنارياس لسانتياغو، لكن ديالهم هما ما توصل حتى 11، هادي 10:05. صافي ملي توصل نصور لكم وتشوف. نتمنى يعجبكم الفيديو تاع اليوم. انا غادي نبدا نبكي قبل ما توصل، ايوا وحق الله الا راني حمقى وحق الله. البنات كما كتشوفوا شديت اكواريوس. صافي، وغادي نبقى نتسنى دابا حتى توصل الطيارة ان شاء الله. عندي الكاس البنات، ولكن ما شربتش منه. هنا كيعطيوها غير الكيسان ديال البلاستيك على ود الكوفيد. الجو زوين، كاينش البرد، ما كاينش البرد بزاف، الجو زوين يعني. هانتوما كما شفتوها غير نصكم. صافي البنات، راه وصلات الطيارة دابا 11، واخا قال لي غادي توصل قبل ما وصلات، يعني بشي 5 دقائق باش نزلات. هي مع 11:15 عندهم التوقيت في البي، ولكن وصلات مع 11:10، يعني ب5 دقائق باش وصلات قبل. و صافي نتسناو دابا ملي تقرب نشوفهم. صافي راه هزو، يعني بغاو يخرجوا، غادي نتخبى باش ما تشوفنيش. المهم انا نحاول نصور لكم باش تشوفوا معايا. اليوم صافي البنات، حنا وصلنا للدار. هي شيرين معنا في الدار. صافي، الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لينا like، ونتلاقاو في فيديو جديد. جديد ان شاء الله. مع السلامه. مع السلامة.